امين، 43 سنه، من اسبانيا، كاين في مدريد. قال لي كنقلب على بنت الناس، السن ديالها ما بين 30 حتى 46. فقال لي خويا شفيق، انا السبب الطلاق ديالي هو راه مطلق وعنده بنيته. قال لك السبب الطلاق ديالي ان حصلت مرتي كتسرق ليا الفلوس، كل مرة تسرق ليا، كل مرة تسرق ليا. قال لي ماشي بقى فيا الحال حيت الفلوس دات لي، قال لي كتسرق لي الفلوس ما كتقولهاش ليا. قال لي كنحصلها مرة، جوج، ثلاثه، اربعه، وقلت لك ديك الفلوس اللي كنت كنحصلها كتسرقهم ليا، كانت كتعطيهم لصاحبها. قالت لك سرقات ليا 2 المليون، عاود سرقات ليا مليون، عاود سرقات ليا 5 المليون. كنقول لها فين كديري هاد الفلوس؟ كتقول لها راه خديت هادي، درت هادي. كنقول لها علاش كتدي الفلوس؟ قوليها ليا. فهذا هو السبب باش تطلق منها، وحصلها بانها كتخونو وانها كتعطي داك الفلوس لراجلها. وقال لك بغيت شي بنت الناس تكون في المغرب او لا في اوروبا، العمر من 27 حتى 40، عزبه ولا مطلقه ولا ارمله. اللي مهتمة به تواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم الواتساب هو 00212 6 54 26 13 96. نعاود الرقم اللي هو 00212 6 54 26 13 96. حركة explore دائما الاخوان، وال partage دائما في هذا الفيديو، وبطبيعة الحال فيديوهات اخرين. حركة explore كثروا منها وال partage. اللي باغيين يتزوجوا، باش نعرفكم، ضروري وضروري الاسم والسن والمدينة او الدوله. اكبر واحسن وافضل واقوى عروض الزواج مع شفيق. نتلاقاو فيديو اخر.